الاخوان، غنشوفو التتمه ديال لي سامبول ديال لي كومبوزون اندستريال. غنشوفو الكونتاكتور ديال لا شانت. دونك هذا كونتاكتور ديال الشانت. دونك غنشوفوه. عندنا الكونتاكتور هذا فيه 3 كونتاكت ديال البويسونس. عندنا ال اي 1 ال اي 2 ال اي 3. دونك هادو لي سورتي ديالهم. وعندنا كونتاكت نورمالمون اوفير 13 14. هذا هو كنقولوا ليه المانتيان ولا اوتو مانتيان. هذه لا بوبين. عندنا لا بوبين هنا ديال 220 فولت 50 هرتز. دونك هذه 220 اي سي. دونك هذه ال A1 وهذه ال A2. دونك هنايا ال A1 وال A2. وبالنسبه لل A2 عندنا A2 1 وعندنا ال A2 2. دونك حتى كنبغيو نخدمو بهم لقبل النوتر. دونك فوالا. بالنسبه لو سامبول ديال الكونتاكتور عندنا لا بوبين A1 A2. وعندنا لي كونتاكت. عندنا لي كونتاكت ديال البويسونس وعندنا كونتاكت ديال المانتيان دو مارش 13 14. دونك هذا ان او يعني نورمالمون اوفير. وهادو لي كونتاكت ديال البويسونس L1 L2 L3 وهنا T1 T2 T3. دونك هذا هو السامبول ديال الكونتاكتور. هادي لا بوبين وهادو لي كونتاكت ديال البويسونس وهذا كونتاكت ديال المانتيان. دونك مشهور ب 13 14. دونك فوالا. هاد الكونتاكتور بطبيعة الحال كيلصق عليه لي بلوك اوكسيليير. دونك عندنا هذا بلوك اوكسيليير. هاد البلوك هذا اوكسيليير فيه كما مكتوب معايا عندو ان او و ان سي يعني نورمالمون اوفير نورمالمون فيرمي. دونك هو عبارة عن 2 كونتاكت اللي غنمثلوهم بالسامبول ديالهم. هنايا عندنا كونتاكت نورمالمون اوفير وعندنا كونتاكت نورمالمون فيرمي. دونك هذا 53 هذا 54 وهذا 62 61. دونك هذا ان سي هذا ان او. دونك هذا بالنسبه للمارك ديالو ديال شنايدر تا هو كيلصق مع الشانت. دونك ها هو كما تشوفوا معايا. دونك فوالا هو يعني تشانت مع الكونتاكتور. دونك اون فوا اكسيتا الكونتاكتور لي كونتاكت غيشونجيو ليطا. دونك هذا كان نورمالمون اوفير غيولي نورمالمون فيرمي وهذا كان نورمالمون فيرمي يولي نورمالمون اوفير. دونك ليكسيتاسيون. دونك فوالا مزيان خدام امبيكابل. دونك هذا بالنسبه للكونتاكتور مع البلوك اوكسيليير ديال 2 كونتاكت. دونك دابا نشوفو يعني الكونتاكت 4 كونتاكت اوكسيليير. دونك هذا فيه 2 هذا فيه 4. دونك 4 عندنا ان او يعني كونتاكت نورمالمون اوفير. هذا ان سي كونتاكت نورمالمون فيرمي. ان سي كونتاكت نورمالمون فيرمي. هذا كونتاكت نورمالمون اوفير. دونك عندنا 2 كونتاكت نورمالمون اوفير و 2 كونتاكت نورمالمون فيرمي. دونك سامبول ديالهم هو هذا. عندنا كونتاكت نورمالمون اوفير عندنا كونتاكت نورمالمون فيرمي كونتاكت نورمالمون فيرمي وعندنا كونتاكت نورمالمون اوفير. دونك الا بغينا نديرو لي روبير ديالهم بطبيعة الحال هذا 53 54. هنايا 61 62. هنايا 71 72 وهنايا 83 84. دونك هذا ان او هذا ان او وهذا ان سي ان سي. دونك فوالا هذا هو البلوك اوكسيليير بلوك اوكسيليير. دونك هذا تا هو بلوك اوكسيليير هذا ديال 2 كونتاكت. هذا ديال 4 كونتاكت. دونك هذا كونتاكتور هذا. دونك فوالا. بالنسبه للبلوك اوكسيليير تا هو هذا ديال لاشانت ديال نفس الماركه. دونك تا هو راه كيتشانت هنايا. دونك فوالا كما كتشوفوا معايا
كيتسانت هنايا. اون فوا كيتاكسيتا لو كونتاكتور، لي كونتاكت اوكسيليير كيشونجيو ليطا. دونك هذا كان نورمالمون اوفير يولي نورمالمون فيرمي، هادوك جوج كانوا نورمالمون فيرمي غيوليو نورمالمون اوفير، وهذا كان نورمالمون اوفير غيولي نورمالمون فيرمي. دونك هذا في ليكسيتاسيون. في حالة الروبو دونك ها هو لو سامبول ديالهم. في حالة الروبو نورمالمون اوفير، نورمالمون فيرمي، نورمالمون فيرمي، نورمالمون اوفير. دونك فوالا هذا بالنسبة للبلوك اوكسيليير 4 كونتاكت. دابا غنشوفو البلوك طومبوريزي. لي بلوك طومبوريزي عندنا تي اون و تي اوف. دونك هذا كونتاكت، هذا بلوك طومبوريزي تي اون. دونك بالنسبة للبلوك طومبوريزي تي اون فيه دو كونتاكت، كاين كونتاكت نورمالمون فيرمي و كونتاكت نورمالمون اوفير. دونك في حالة الروبو، في حالة ملي كيتاكسيتا الكونتاكتور كيبدا يحسب لا طومبوريزاسيون و كيشونجيو ليطا. دونك اللي كان فيرمي يولي اوفير واللي اوفير يولي فيرمي. دونك هذا بعجالة يعني طومبوريزاسيون، وهذا هو السامبول ديالها. دونك لا بوبين فيها لا بوبين عندنا هي A1 A2 ديال الكونتاكتور، ومعاه هاد السامبول هذا ديال طومبوريزاسيون او طرافاي. دونك هذا تي اون طومبوريزاسيون او طرافاي. وبطبيعة الحال لي كونتاكت ديال طومبوريزاسيون عندنا هذا كونتاكت نورمالمون اوفير، وعندنا كونتاكت نورمالمون فيرمي. دونك بالنسبة للروبير عندنا هنايا 55 56، وهنايا عندنا 67 68. دونك هنايا كونتاكت ان سي وهنايا ان او. دونك هذا تا هو كيلصق في الكونتاكتور. دونك كيما شفتو معايا ça marche. Ça marche. Donc une fois qu'il excite le contacteur, que le temporisation qui يبدا يحسب لينا une fois كيسالي la temporisation اللي ريقلنا عليها. دونك كيشونجي ليطا، اللي كان فيرمي كيولي اوفير، اللي كان اوفير كيولي فيرمي. دونك راه غالبا كنستعملو بزاف المونتاج ديال ايطوال تريونغل ديال موتور اسينكرون تريفازي، وكنستعملوه بزاف ديال الحوايج بطبيعة الحال الطومبوريزاسيون و طرافاي. دونك اخوانا نشوفو طومبوريزاسيون تي اوف. دونك بالنسبة لتي اوف تا هو في كونتاكت نورمالمون اوفير و كونتاكت نورمالمون فيرمي. بالنسبة للسامبول ديالو عندنا لا بوبين ديال الكونتاكتور، عندنا A1 A2، وعندنا الكونتاكت نورمالمون اوفير، وكاين كونتاكت نورمالمون فيرمي. دونك هذا بالنسبة ل 57 58 كونتاكت نورمالمون اوفير، وعندنا 65 66 65 66 ديال كونتاكت نورمالمون فيرمي. وهنا كنزيدو في لابوبين كنزيدو واحد سامبول ديال طومبوريزاسيون تي اوف. دونك هذا هو تي اوف، كنلونو بهذا الشكل هذا. دونك هذا هو السامبول ديال طومبوريزاسيون تي اوف. هذا بالنسبه للطومبوريزاسيون او طرافاي. دونك فوالا تا هو كنستعملو بزاف لي موتور و لي سيستم اوتوماتيك. دونك فوالا. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.